عذبت حالي ترى شلي على الناس. ايه ايه، يلا كمل. عذبت حالي. ايه، ذكروا. عذبت حالي. يلا. شلي على الناس، عذبت حالي ويا البرتقالي. آية، مرحبا. مرحبا. شلونك؟ شلونك؟ شنو اسمك؟ زيد. زيد، ايش تشتغل؟ علاجي مو؟ إيه. بيا صف؟ بالثالث، بطل من زمان. ابتدائي؟ ايه. ايش قد عمرك انت؟ عمري 14. زين، ليش مبطل؟ من زمان بطلت. وين بيتكم؟ بيتنا بالحلة. بالحلة؟ إيه. ويعني هسه من تخلص تروح الحلة؟ لا، عندنا فندق هنا بات بيه. انت تبات في الفندق؟ إيه. واحد وياك؟ لا، انا ولد عمي. ها، ولد عمك. زين. ايش قد تحصل يوميا؟ يومي 10، 15. وتجمعهن؟ إيه. ليش ما تشتغل بسوق الحلة يعني يومكم؟ ماكو شو. مو مثل هنا. إيه. زين، ايش قد بجيبك هسه؟ إيه، 5 تقريبا. 5000؟ إيه. باوع، انت طلع لي الخمسة، روح تداين 45,000، okay؟ اي، هذا الرجال يشوف من هو منا يداينك، واحد من ذولا. يلا، ذولا راح يداين. شو اسمه؟ زيد يمكن قال لي. زيد، لو نخليه يغني لو نخليه يمثل. بس تعال اقول لك، انت قلت لي اسمك زيد؟ إيه، زيد. زيد، تعرف تغني؟ ايه. صدق؟ زين، شو تحب تغني؟ اي شيء. ايش حافظ؟ اذا هاي صار لك يومين. okay، بس وقف عدل هيك، يلا يلا. صار لك يومين ما عاجبني. إيه. ها بطلت وبعد ما تعبني. إيه. ها بجي غير مكاني. إيه. جيري بدوش بيك لا تعذبني، محترق بالنار خليني. صار، اي كملها. صار لك يومين طب قولي ما يلا. عاجبني، ها بطلت وبعد ما تعبني، اجي غير مكاني، جيري بدوش بيك لا تعذبني، محترق بالنار لا تخليني. سلم من بعيد. إيه. وغطي شفتك من تصير قبالي، انا ناصب سيطرة ببوسه يريد، كنا صغار نلعب سوا، طاح شعر ما قلت الغالي. الله، صفقوا له. okay زين، مبروك عليك، ربحت ويانا. بس راح اسالك سؤال بسيط، اريد اشوفك انت شاطر فعلا، okay؟ اكو خوات اثنين يعني يشوفون كل شيء، بس هن واحدة ما تشوف الثانية. العيون. صحيح، صفقوا له صفقة قوية، صفقوا له. عافية عليك. انطيني مصطفى فلوس. تفضل حبيبي، هذه الفلوس مالتك، شو راح تسوي بيها؟ من انزل اطين لهل. ها؟ اطين لهل. من تنزل. يلا okay، شكرا جزيلا لك، bye bye. مرحبا. مرحبا. شلونك؟ الله يخليك. شنو اسمك؟ مصطفى. ايش تشتغل؟ عربانة. هاي العربانة يعني هاي مالتك اللي احنا. ايه. زين، ايش قد تحصل يوميا؟ 15، 10. بيا صف؟ انا بالاول. ابتدائي؟ إيه. متوسط؟ ابتدائي. ايش قد عمرك؟ متوسط. مو دا اقول ايش قد عمرك ليش؟ زين، نجحت الاول لو تداوم هسه يعني راح لا، تنجح من الاول هاي؟ بطلت. ليش؟ من توفت امي بطلت. يا حبيبي، الله يرحمها. زين، وهسه انت ويا من عايش؟ ويا مرت ابوي وهذا. اي، والحمد لله مرتاح؟ الحمد لله. زين، ليش بطلت؟ حرامات، ارجع للمدرسة. مو تاخرت. ارجع مسائي. ما تقبل. يلا هاي نسولف فيها ورا الكاميرا عود، okay؟ إيه. اعلمك، okay؟ زين، يعني اعلمك انه شلون ممكن انه تداوم مسائي، okay حبيبي؟ مسائي. زين، صوتك حلو؟ نعم. تعرف تغني؟ إيه. قد بجيبك هسه؟ انا بجيبي يمكن 15. 15، تقدر تتداين لي؟ اتداين. الشباب نخليه يقوم يتداين لو صعبة بالحركة بالكاميرا؟ okay. زين، باوع، اذا صوتك حلو سمعنا اياه. ليش خجلان؟ لا، ما خجلان. والله اني متوقعه راح تطلع لنا اليوم شيء حلو انت. okay؟ يعني راح تسمعنا شيء حلو راح يطلع من عندك، يلا سمعنا. قلب ما ماتني الغير، قلب عندكم وسألوه. إيه. ادور وانشد الناس وعاين بس بالوجوه، لا اندل وجهكم واسال من عليكم، واسال من عليكم. قلب ما ماتني الغير، قلب عندكم وسألوه، وعاين وانشد الناس وعاين بس بالوجوه. دا انشد وجهكم واسال من عليك. اليوم مسابقات مال تكرمون مال المطايا. اي زين. فحمار الوحشي ومطي رصاصي. فقام يمشي المطي شو اسمه وقام نركضن، الرصاص وقف، ذاك مشى الحمار الوحشي وقف هذا المطي تنحر. قال يا معود يمشي ما مشى، قال لهم ما امشي اليوم اذا ما تجيبوا لي مثل هذا التراكسود. okay صفقوا له صفقوا له. زين عندك شيء ثاني؟ لا. يلا. يسامحيني يسامحيني يا نفع ريحان حبك، تيريريري تيري تيري تيري. يسامحيني تيري يسامحيني يا نفع ريحان حبي ما كنت رسران بيها، تيريريري تيري. okay شكرا جزيلا لك. اعطيني بوسه. يلا صفقوا له صفقة قوية. عفي عليك صوتك حلو، ربحت ويانا. انطيني فلوسه مصطفى. تفضل حبيبي هذه الفلوس مالتك، شو راح تسوي؟